سعيدة مش كيما تاع المروكي. 2020 هي سنة سعيدة تاعنا ان شاء الله، وان شاء الله نتهناو من المرض هذا وتعاود تولي الحياة كيما كانت. يعيش الواقع تاعنا، ماشي هذيك يصور لك بلايص ملاح وراك تعرف مناطق اللي ما فيهمش الظل، هذا مناطق الظل صح. لا لا، مازال ما جاش عندنا، ان شاء الله يجي عندنا ان شاء الله. باللي جيتوا لغليزان. فرجيوه جاية من ولاية ميلا، ان شاء الله وبالك تشرفونا بالحضور ان شاء الله. سنة سعيدة كما قال المروكي بني ملال. نتبعوا اكيد اكيد، انا نظن بلي اغلب الجزائريين يتبعوا البرنامج تاع السليم، برنامج هادف ويعالج في امور الناس. ربي يقويكم ان شاء الله. ناس مساكين زواوله، يعني شو الجزائر كيش السكان؟ والله كاين ناس يعني محتاجين وناس يعني بؤساء وكذا، ونتمناو ان شاء الله البلاد تنطلع فيهم، وانتم راكم تعاونوا في البلاد وتعاونوا في الدولة. والرئيس هو منطلي، هاو يوصي مسكين مريض، وهو يوصي مسكين. ربي يشفينا الرئيس ان شاء الله وينحي لنا هذا الغضب. تفرجها خويا، bien sûr راني نتبعها كل وقت.